انا هاي الشقة حدا دار العسكري، هي فيها ال deuxième étage والسطح. بسم الله. الطواليت هنايا، شي بلاصة ما تخزن فيها شي حاجة. الدار راه خاوية. البيت ديال المعيشة راه عنده l'accès la cuisine، باب هنايا الا بغيت تدخل الكوزينة directe، ولا من هنايا الا بغيتي كاينة كليسة. مرحبا. عاد كاين premier étage، غنشوفو معايا العكس. هنا كاين واحد الضوايه، دار نقية كما كتشوفوا في التصاور، مصبوغه مقاده. premier étage راه صالون كبير تبارك الله. الصالون اللي ديال راه كاين ستيكو هنا تدلاك je crois. la caméra كاينه فيه caméra sécurisée. حاشاكم الطواليت. كاين واحد البيت هنا، ماريو تبارك الله راه كبير. واش راه يجمعش هنايا كيطلعوا على la façade. خليكم معايا نطلعوا لل deuxième étage. ها لي بلاصة الغسيل اليدين. حنا دابا غاديين لل deuxième étage، بلاصة les chambres. La première chambre هنايا féminine، couleur féminine. الشرجم ديالها كطلع، راه عندها deux façades، كطلع على ال façade الاولى والثانية. chambre اخرى ستيكي تبارك الله. هادي façade اخرى ماشي بحال اللي وريتكم في الاولى، راه كطلع عليها، راه بحال هي كطلع من هنا وكطلع من اللور، عندها شراجم من اللور. هذا راه حمام تبارك الله كبير، اللهم بارك. كاين واحد petit salon هنا، الشرجم راه مسدود. ها الكبس تبارك الله. هادي deuxième étage. حنا نطلعو للسطح باش نوريكم السطح. الدار اللي للبيع تبارك الله راه فيها السفلي premier deuxième. هذا هو السطح ديالها. كاين بيت هنا السطح، بيت تبارك الله spacieux كبير. هنا toilette، plutôt cuisine، cuisine ديال السطح. صحاب العيد اللي بغى يعيد خصها شي صبيغه هنا، ما كاينش شي حاجة، ماشي شي حاجة ça prend de l'argent. هنا بلاصة دراجة زوينة ديال الصيف. مرحبا بكم. حنا دابا راه في السطح، يعني بحال قلتي troisième étage. خليكم مع الصور، ما تنساوش like subscribe. كان شي حاجة راه النمرة في صندوق الوصف او اسفل الشاشة. مرحبا.